الحيوانات التي تعيش في الأسر لا تطور غريزتها بشكل كامل للتعامل مع الحرارة. هذا هو السبب في أن مالك الطيور ومربيها هم المسؤولون النهائيون عن سلامتها، ويتعين عليهم تزويدهم بكل ما يحتاجون إليه بهذا الصدد. الطيور مثل غالبية الحيوانات الأخرى المعقدة مصة للحرارة، بمعنى أنه يعني أنها تحافظ على درجة الحرارة الثابتة للجسم بغض النظر عن بيئتها، وتنتج الحرارة عندما تكون درجة الحرارة منخفضة، أي يكون الجو بارد، وتتخلص من الحرارة عندما تكون درجة الحرارة في الجو زائدة، أي عندما يكون الجسم الطائر ساخن يقوم بطرد أو التخلص من هذه الحرارة الزائدة. ومن الأمثلة المتطرفة على ذلك طيور البطريق والجمال. على العكس، الحيوانات مثل الزواحف فهي تعتبر طاردة للحرارة، عكس الثدييات والطيور. هذا النظام الخاص بالتنظيم الحراري أكثر تطوراً في الثدييات عن الطيور. على سبيل المثال، بما أن الطيور غير قادرة على التعرق لتفقد الحرارة، فإنها تفعل ذلك عن طريق اللهاث وفتح أجنحتها. فيمكنك رؤية طائرك يلهث ويفتح جناحيه ويبعدهما عن جسمه محاولا التخلص من حرارة جسمه. في هذه اللحظة يجب أن تتأكد من أن الطائر يعاني من الحرارة، فيجب عليك توفير حوض سباحة وتبريد غرفة الطائر. في فصل الشتاء يكون نظام فيزيولوجي مسؤولا عن زيادة النشاط، مما يؤدي إلى إنتاج حرارة أعلى. من ناحية أخرى، سيوفر المربون كمية أعلى من الطعام، بالإضافة إلى جودة غذائية أفضل، أي بمعنى آخر غنية بالبروتين. كل هذا سوف يساعد الطيور على التأقلم مع درجات الحرارة الباردة منطقية. لكن في الصيف سيحدث العكس، ستقلل الطيور بشكل غريزي من نشاطها، ويجب على المربين بدورهم تقليل كمية وجودة الطعام الذي يقدمونه لهم. وبهذه الطريقة ستقلل الطيور من تناول الدهون، لأن نسبة الدهون في الجسم تؤثر على تنظيم درجة حرارة الجسم. من ناحية أخرى، عكس هذا النظام الغذائي، يمكن إثراء نظام غذائي بالفواكه والخضار بمقدار ملعقة حساء للطائر بالنسبة للطيور الفينش والببغاوات الصغيرة مثل البادجي، وكمية مضاعفة بالنسبة للببغاوات المتوسطة أو الكبيرة انطلاقا من طيور كوكتيل. باختصار، مع زيادة الإجهاز الحراري ستزيد الطيور من استهلاك المياه وتقلل من تناولها الغذائي ونشاطها الحركي. سيبقون في مناطق مظللة ويتجنبون مناطق المشمسة. لا ينبغي أن يكون المربون عقبة في رفاههم في هذه الفترة. بدلا من ذلك، يجب أن يقدموا لهم كل ما يلزمهم. كما قلنا بالفعل، فإن أول شيء يتعين علينا القيام به هو تقليل الدهون في نظامهم الغذائي، وبشكل عام كمية الطعام التي نقدمها لهم. بدلا من ذلك، يجب أن نوفر لهم المزيد من الخضروات الطازجة والفواكه. إلى جانب ذلك، يحتاجون دائما إلى المياه النظيفة تحت تصرفهم. يجب أن تتجنب وضع حاويات المياه حيث تتعرض لأشعة الشمس المباشرة، لأن الماء الذي بداخلها سيسخن ويصبح حارا جدا. بالحديث عن الماء، من الأهمية ألا نخلط بين المياه النقية والعذبة والماء البارد. يجب بتاتا ومنعا باتا ألا يشرب أي حيوان الماء الذي تم تبريده بشكل مصطنع في الثلاجة أو المبرد.
على الرغم من ذلك فإنه يمكن الاحتفاظ بمشربيات المياه في القفص مثبتة، إلا أنه من الضروري توفير الحمامات التي تسمح لهم بالغوص والتبلل في الماء. من المهم إزالة كل الأشياء التي تدعو الطيور إلى التكاثر مرة واحدة كأقصى تقدير في أواخر يونيو. يجب أن نزيل الأعشاش ومواد التعشيش، وإلا تتعرض حيواناتنا وطيورنا لدرجات حرارة خطيرة جدا، ويمكن أن تسبب الموت للأزواج أو حتى لفراخها التي في طور الفقس. عندما تأتي الحرارة يقوم المزيد من المربين بإزالة الأعشاش لتجنب درجات الحرارة المرتفعة والحفاظ على روابط الأزواج. ويمكنك الجمع بين الفصائل المختلفة شرط ألا تكون مناوشات بينهم، والمساحة الكافية في القفص. لن تكون هذه الإجراءات كافية في بعض المناطق الجغرافية الحارة، حيث يمكن أن تكون الحرارة مميتة بالنسبة للطيور، فسيضطر المربي لنقل الطيور وفصل الطيور حسب الجنس أو الفصيلة، فذلك يتغير على حسب عدة عوامل. فكما تشاهدون هنا فقد قمت الجمع بين البنغالي والزبرة. هذان الزوجان من النوع الحنون ولا يتسببان في المشاكل، لذلك يمكن الجمع بينهم. لكن إذا كانت طيورك تتشاجر فيما بينها فيجب ألا تجمع بين الفصائل، ففقط تجمع بين نفس الفصيلة، أو على حسب الجنس تجمع الذكور وحدهم والإناث في قفص منعزل آخر. يمكنك أيضا الجمع بين إناث الفصائل المختلفة في قفص، وقفص آخر تجمع فيه ذكور الفصائل المختلفة. لكن كملاحظة في هذه الفترة عندما يبدأ فصل الصيف، أي في بداية يونيو إلى يوليوز، يبدأ موسم تفريخ الجولدن فينش، لذلك هو مفصول عن هذه المقاطع الخاصة بالقلش وفصل الصيف، لأنه عند بدء فصل الصيف يبدأ الجولدن بالتفريخ. لذلك هنا نتحدث عن الفصائل الأخرى. ترتبط غالبية حالات الوفاة ارتباطا وثيقا بجودة سقف القفص أو السلاكة. تميل اللوحات القماشية أو المعدنية أو البلاستيكية التي لا تحتوي على خصائص عزل الحراري إلى أن تكون خطيرة للغاية، حتى أنها يمكن أن تتسبب في وفاة الطيور بالاختناق أو درجة الحرارة المرتفعة. قبل كل شيء في المناطق الداخلية أي المناطق الجافة. بالنسبة للسقف فيجب بناء السقف الذي سيغطي السلاكة أو القفص باستخدام الطوب، البلاط أو المواد ذات طبقات العزل الحراري. هذا سيفيدهم في الصيف وفي الشتاء. في الحالات الشديدة من الحرارة الخانقة يمكننا استخدام رشاشات الصغيرة التي تقوم برش الماء خلال فترة زمنية معينة إذا توفرت لك الطرق للقيام بذلك. وأيضا يجب أن نتخذ بعض الاحتياطات. يجب ألا يغطي رذاذ الماء القفص بالكامل، فيجب أن يكون الطائر قادرا على الاختيار فإذا كان يرغب بالتبلل أم لا. أنا شخصيا لا أوصي باستخدام الخراطيم، لأنه إذا أصبحت الطيور رطبة فلن تكون قادرة على الطيران، مما سيسبب لها ضغطا كبيرا حتى تجف. وأيضا لا يجب استخدام أنظمة الرش تحت أشعة الشمس المباشرة، لأن الماء الذي سيتبقى على بين ريش الطائر سوف يسخن بسرعة، مما يجعلها أكثر سخونة مما كانت عليه قبل الرش. تعتبر الحرارة وسيلة لتدمير كل من البكتيريا والفيروسات، هذا كلنا نعلم، لكنها ليست كذلك دائما. فتجدر الإشارة إلى أنه إذا تم دمج درجات الحرارة المرتفعة مع البراز
بقايا الريش والرطوبة التي تسبب الحمامات ورذاذ الماء. كل ذلك سيكون مصدرا محتملا للفيروسات والبكتيريا التي يمكن أن تضر طيورنا الأليفة خلال مواسم درجات الحرارة العالية. يجب أن نتخذ احتياطات صحية إضافية في الأشهر الأكثر حرارة. خلال فصل الصيف تمر الطيور بفترة القلج أي تغيير الريش، وفي كثير من الحالات يمكن أن يكون للطيور مرحلة قلج حاد. في متاجر الحيوانات يمكنكم العثور على العديد من المكملات الغذائية الفيتامينات والتي تعتني بها جيدا في مشاكل قلج الصيف، فهي خاصة بفترات القلج والتي تتكون من الفيتامينات والشوارد. ولكن وفقا لتجربتي الشخصية فأنا لا أقدم مثل تلك الفيتامينات. فالطيور لن تواجه أي مشاكل التي تتغذى جيدا وتعتني بها جيدا، فلن تواجه أي مشاكل في القلج الصيف. لذا لن تحتاج لتلك الفيتامينات الإضافية والتي يمكن أن يكون لها تأثير إذا لم تستعمل بشكل جيد. الشيء الوحيد الذي يحد من حرية الحيوان وطيورنا هو الموت، ونحن البشر. فلا تحد من جودة حياة حيواناتك الأليفة واعتني بها بكل ما تملك أو يمكنك توفيره ولك الأجر في ذلك. بالنسبة لمرحلة القلج وكيفية الاعتناء بالطيور في هذه الفترة، والتي دائما تكون في نفس الوقت مع فصل الصيف، أي درجات الحرارة المرتفعة تتزامن معها فترة القلج. لذلك سوف نتحدث عنه في المقطع التالي إن شاء الله.